السلام عليكم ورحمة الله. ونبقاو في الجولة ديالنا الجزء الرابع في منتزه الحيوانات. والآن جيت نشارك معكم هذا العام الوردي، صور رائعة ما شاء الله، وننتقلوا للوساريش وكتشوفوا مناظر جميلة إن شاء الله، وكنتمنى يعجبكم. وإن شاء الله إلا كانت عندكم الفرصة زوروا هاد المكان غتشكروني بزاف اللي غتشوفوه إن شاء الله يا ربي بسلامة. والملتقى ديالنا إن شاء الله في الفيديو القادم.